أنا دكتور أحمد طارق، أخصائي العلاج الطبيعي بالميديكال سنتر فور فيزيوثيرابي أند ريهابيليتيشن. النهاردة هنتكلم عن جهاز يعتبر من أحدث الأجهزة في التأهيل الرئوي، اسمه كاف أسيست. الموديل بتاع الجهاز هو الكومفورت كاف. يتميز الكومفورت كاف إن هو عبارة عن 3 مودز. أول مود عندنا هو البركسور مود، تاني مود عندنا هو الانترا بالمونري بركسور بريشر، وتالت مود هو الميكانيكال انسفليشن اند اكسبليشن. اول مود عندنا البركسور بيبقى البنفيتس بتاعته معظم العيانين بيستفادوا منها. مود من المودز الظريفه جدا والسهل ان ممكن تتعمل لكل البيشنتس. ببدا الاول بعمل الاسسمنت بتاعي علشان اظبط البريشر والفريكوينسي اللي هخلي الاوسيليشن او البركشن يحصل بيه. عندنا المود الثاني الانترا بالمونري بركسور بريشر. بقدر لكل بيشنت عنده داتا اقدر اعمل لها مانجمنت، اقدر اظبط له البريشر واقدر اظبط له الفريكونسي، وبيساعد في اي مرضى المشاكل الرئويه المزمنه، تساعد في اخراج البلغم بشكل سهل ومباشر، بتقلل تطلب العيان للتشفيط المستمر والمباشر. وبيستخدم ايضا في الامراض اللي زي الانفيزيما، البرونكيوكتيزز، الامراض اللي بتسبب respiratory muscle weakness او respiratory muscle atrophy، وبالاخص العيانين بتوع السباينال كورد انجري والعيانين الام اس والاي ال اس. هنعمل دلوقتي الموديل الثالث وده اللي هو الميكانيكال انسفليشن واكسفليشن. عندي طبعا بختار المود، وبعد ما بختار المود بقدر ان انا اتحكم ان اذا كان الجهاز اول ما يحس ان المريض يكح يساعده او يديله دفعه ان هو يكح ولا لا. دايما بنبقى قافلينها. ببدا ازود البريشر اللي هعمله في الانهيليشن والفلو بتاعه والانهيليشن اللي انا هبقى عايزه في الوقت بتاعه. بعد كده هزود برضو وهظبط الاكسليشن بريشر بتاعه والتايم كمان، والتايم دايما بيبقى دبل التايم بتاع الانهيليشن، وده البوز اللي هيقدر العيان ياخده في ما بين الانهيليشن والاكسليشن. عشان كده عملت 1 سايكل، والمود دوت بنستخدمه 5 سايكلز بس. هنركب دلوقتي الماسك على البيشنت وهنفهمه طبعا الانستركشنز الاول، وبعد كده هشغل الجهاز